الرحمن الرحيم. النهارده هنعمل معانا رز بالخلطة، رز بسمتي. اول حاجه هنحط سمنه عشان هو بيحب الزيت والسمنه كتير. هنحط معلقتين سمنه وشويه زيت كده، معلقتين برضو. اول ما يسخنوا معايا هبتدي احط البصل اللي انا فرماه مع نص شطة ونص قرن فلفل شطة مع طماطمية صغيرة خالص اهو كده. هو لسه مسخنش بس يعني مش مشكلة، هنحطه بالشكل ده وهنقلبه كده. هنسيبه لحد ما يدبل معايا ويبتدي يحمر شوية، يعني لونه يتغير. بس هو فعلا الرز بيحتاج زيت او سمنة كتير، مادة دهنية كده كده هيحتاج معايا كتير، وانا معليه النار لحد ما يغير لونه. نحط في الاول رشة ملح على البصل كده، ورشة فلفل اسود وفصين مستكة حبهان، واحدة قرنفل، ورق لورا، عود قرفة، رشة جنزبيل صغيرة خالص، معلقة بابريكا، رشة جوز الطيب، ونقلب. هتحتاج معانا زيت برضو تاني، رشة صغيرة بهارات خضار، شوية برضو بهارات لحمة، ونقلب. الريحة طالعة، احنا بنحط البهارات كده عشان الريحة تطلع. معلقتين صغيرين كاري، ونقلب برضو كده. نص معلقة كركم او ازيد من نص شوية، معلقة صغيرة يعني كركم، عشان كتر الكركم بيمرر الاكل. ونقلبه. طبعا هو بدأ يدي لون معايا، والطعم اللي انت مش حاباه يكون فيه ممكن تشيليه خالص من البهارات، بس انا بعمله كده بيبقى حلو قوي. ولو مش عندك الحاجات دي يعني لازم تجيبيها، تدي طعم حلو قوي في الاكل. وانا عايزه اضيف برضو حاجه بسيطه كده، يعني احط صويا صوص معلقه صغيره، اجرب عشان اللون بس، او معلقه كبيره عادي. الصويا صوص اصلا في اي اكل بيطعم الاكل وبيخليه حلو قوي. معلقه كده هيدي طعم ان شاء الله، هيدي طعم. انا اول مره اجربه بالصويا صوص، هيدي طعم، لان الصويا صوص اصلا بيدي طعم للاكل رهيب يعني. طبعا احنا ما حطيناش فلفل اسود كتير، هنحط تاني. احنا كنا حاطينه في الاول كده عشان البصل يدبل، هنحط تاني معلقه صغيره. وهيعوز طبعا ملح، بس لما نحط الرز بقى الاول نحط الرز وبعدين نحط الملح. هو كده خلاص اللون
معايا بقى حلو بني شويه، هو مش باين اوي في الكاميرا بس هو اللون معايا بقى كويس. كويس. حطيت الرز اهو وهقلب بقى. وطبعا هنكون غاليين ميه للرز تكون جاهزه غاليينها في الكاتل عندك كده. انا قلبت الرز خالص اهو معايا، هسيبه بس حاجه بسيطه خالص، وبعدين هحط الميه السخنه عليه واغطي عليه. هو الرز بيحتاج ميه كتير، انا حاطه دلوقتي 4 كوبايات رز عشان عدد كبير، لكن لو انت عايزه تقللي عادي. انا حاطه 4 عشان انا عايزه عدد كبير. تمام. انا دلوقتي قلبت الرز خلاص وضفت شويه ملح عشان انا ما كنتش حاطه الا شويه صغيرين خالص عشان البصل يفضل بس في الاول. دلوقتي انا عامله 4 كوبايات رز. الرز العادي يعني عامله كوبايتين، بتحطي كوبايتين ميه، انما الرز البسمتي بيحتاج ميه كتير. يعني انت حاطه 4 كوبايات هتحطي 8، يعني مش تغطي وش الرز كده وبس، لا لازم الميه تكون عاليه خالص عنه. هو كده بيحب الرز ده بيحب الميه كتير وبيزيد قوي. يعني انت عامله كميه بيزيد قوي، يعني ما شاء الله يعني بيزيد. فانا دلوقتي سبته شويه على النار قبل ما احط الميه السخنه، سبته شويه ماشي. بعد كده تحط الميه السخنه على طول عليه، هيستوى في ثواني طالما انتي مسخنه الميه مجهزاها. ولو عايزه تحطي مكعب مرقه دجاج عادي ممكن تحطي، بس انا ما حطيتش عادي. او عايزه تحطي شويه شوربه بيطعم الرز قوي، لو عندك شوربه وعايزه تحطيها برضو عادي، بس نص الرز يكون شوربه وميه هيبقى حلو برضو. ماشي خلاص اهو. حط كده واقلب واحده واحده واسيبه، اقلب واحده واحده واسيبه. قلبت اهو واحده واحده. هو باين معايا، لا لازم احط ميه كمان ميه مغليه. قلبت برضو وهو يعني على الوش لسه خالص، لا هو عايز ميه كمان. او لو انتي عايزه تعايريها بالكوبايه عادي، هو باين معايا لا هنزود كمان شويه كده. ولما تحسي ان هو بيغلي معاكي وبيطلع بخار من الحله هتقومي مهديه النار ماشي. وبعدين هتشوفيه برضو محتاج ميه ولا لا، يعني هو نشف من الميه كده ولسه ما استواش ومحتاج ميه ولا لا. لو احتاج ميه معاكي زودي شويه بصوت خالص واحده واحده لحد ما يستوى معاكي لو احتاج. تمام. هنغطي عليه دلوقتي ونسيبه لحد ما يستوي. هو دلوقتي الميه عاليه، النار عاليه عليه. اول ما يبتدي يطلع معايا بخار كده من الجنب وكده اقوم موطيه النار شويه، وبعدين شويه هبص عليه لقيته نشف من الميه وما استواش، هحط شويه ميه مغليين كمان بصوت خالص. وبعد كده وان شاء الله يستوي ثواني يعني لان الميه مغليه خلاص. بعد كده هوريكم طلع معايا ازاي.